ديروا في بالكم باللي نتوما هما ال forts، دائما تخلوا في عقولكم باللي نتوما ناس عندكم كما يقول لك عطانا ربي عقل باش نخمو به، عطانا يدين باش نخدموا بيهم. لازم نديروا حنا حلول للنفس نتاعنا، حلول للعمر نتاعنا، ماشي حنايا نبقاو غير نعسوا فيهم. خلوهم هما يحكوا يحكوا يحكوا، يجي النهار وين يعياو، والله غير يجوا النهار اللي يعياو كي يشوفوك انت ما على بالهمش بيك، ما على بالكش بيهم، دير روحك باللي ماكش تشوف فيهم، خليهم يحكوا ما يحكوا عليك وتضحك لهم في وجوههم، اقتلهم بالبارد. مرض هذا، مرض كما يقول لك، مش عارفه كيفاش ويزيدوا، ما مش هما دوك ما مش ينقصوا، دوك كي يشوفوك هكاك يزيدوا يزيدوا يزيدوا، ما تعطيهمش الفرصة باش تخليهم يضحكوا عليك ولا تخليهم يهضروا عليك. دير مستقبل لعمرك، الراجل يدير مستقبل لمرته وولادو، الام دير مستقبل لولادها. عيشي على جال ولادك، انت عيشي على جال ولادك، احمل ايه، احملوا ظروف، كاين ظروف من ظروف، ما تخلوش الناس تاثر فيكم، ما تخلوش الناس كيما يقول لك شدوا في صلاتكم ودعوا ربي، حاجة ما تقيسكمش، حاجة والله يا خواتي غير حاجة ما تقيسكمش. خاطش الا درتو على العباد نتوما تمرضوا، الا قعدتو ديروا على الناس اي هضرت اهي دارت اهي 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 اهي، على بالكم باللي نتوما تمرضوا، تولي عندكم الوسواس. ماشي دوكا تكوني في عرس ولا تكوني في سباق وتشوفي جماعة تحكي تقولي راهم يحكوا عليا، خليهم يحكوا، معليش ديري روحك même كي تسمعيهم يحكوا كي ديري روحك ما كاش تسمعي، ضحكي في وجوههم كيما هما راهم يقطعوا في ظهرك ويضحكوا في وجهك، انت ثاني تضحكي في وجوههم. امشي بنيتك معاهم وخليها ربي، ربي راهو يشوف يخلص، ربي يخلص السحر، ربي يخلص الحاقد، ربي يخلصه، كل واحد ربي يعطيها على حسب قلبه. والله يا اخي غير كل واحد يعطيها على حسب قلبه. انا مشيت بنيتي، مشيت مشيت مشيت، لحقني ربي كما يقول لك حتى للمامات وصلت، والله غير وصلت لواحد الوقت حتى للمامات، قريب خربت داري بيدي، قريب طلقت، قريب خليت ولادي، قريب ما هبلت. كنت ندير على الناس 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 الناس، وما كنتش ندير على الزوج نتاعي، ما كنتش ندير على ولادي، كنت دايرة لهم مانيش عارفه كيفاش. كنت نحس روحي انا انسانه مريضه نفسيا، كنت واحد الوقت والله العلي العظيم غير كانت حاكمني اكتئاب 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 حاد. علاه من هذو العباد هما اللي يزيدوا يكملوا لك، يزيدوا يمرضوك، كما يقول لك في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، هما مرضى ويزيدوا يكملوا عليك. هي هذه هي حكايتها، ما كان والو غير حقد حزن. يشوفك متفاهم مع خوك، يشوفك مانيش عارف كيف، لو كان يصير ما يشوفش دوكا هو فيه عنده ظروف ما تسمحلوش يضحك، لو كان يصيب الناس كامل ما تضحك. نتوما لازم تتغلبوا عليهم، تغلبوا عليهم، ما تخلوهمش هكا، لازم تتغلبوا عليهم. النجاحات تاعكم، عندك مشروع في راسك ديرو، لازم نتايا دايما تبقى الفوق، لازم النجاح نجاح نجاح نجاح، دير النجاح، النجاح انت باش ديرو، انت اللي لازم دير القلب باش دير النجاح. الا قعدت نتايا دير على الناس ودير على العباد ودير على هذا وعلى هذا وعلى هذا، تخسر العائلة تاعك، تخسر الاهل تاعك. لا لا لا، ما تخليش امور كيما هكا تلحق حتى اللي مش عارفه وشنو. لازم دير انت المستقبل لعمرك، انت دير النجاح هكا باش تبين لهم بلي انت انسان قوي ما راكش ضعيف، انت انسان قوي ما راكش ضعيف. انا دوك ما رانيش نوريكم في صلاحكم، جات حكاية في حكاية، حنايا باش نديروا اليد في اليد ونتغلبوا على عباد كيما هادو. هذه هي ما كان حتى حاجة، عباد كيما هكا على بالكم بلي كون ديروا شاك ما تغلبوش عليهم. نصيبوا دوكا هذاك يقطع فيه هذاك، هذاك يقطع فيه هذاك، هذاك يهضر فيه هذاك، ما كاش اللي يحب لك الخير. انا نقولها والله ما كاين واحد يحب لك الخير من غير والديك، والديك يحبوا لك الخير، واحد اخر ما يحبلكش الخير، لا مرت عمك لا مرت خالك لا مرت خوك لا اختك لا مانيش عارفه، ما كاينش اللي يحب لك الخير من غير والديك. احنا نقولوا لا لا كي يكونوا يقولوا لنا في صلاحنا لا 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 لا، لا. انا لو كان بالك داروا عليا الاهل نتاعي لو كان راني حسرة، راني في صالح مانيش عارفه كيف، العقل ما يتقبلها. بصح الحمد لله درت على والديا ونخاف من والديا، وماذا بيا نرضى يرضاو عليا، ماذا بيا ما نجرح حتى واحد. انايا فيا ال défaut اللي فيا انا كي نجرح واحد نعاود نروح نطلب منه السماح، معليش يقول لك طيحي بالكرامه تاعك. انا هذه عندي ماشي تطيح كرامة، انا عندي هذه ماهيش عزه النفس، عندي هذه نخاف من ربي، نخاف من والديا. اتقوا الله في نفوسكم يا عباد الله. بارطاجوا لي la vidéo، بارطاجوا بارطاجوا بارطاجوا، هذه تكمله الفيديو اللي فات، بارطاجوه ال maximum. انا نحب الفيديو هذا يلحق العباد بزاف باش يشوفوا المرض اللي راه في قلوبهم، بالك يتكاكاو شوية، بالك يرجعوا لعقولهم، بالك يقولوا واش رانا نديروا. اللي عنده خوه يستغل الخوه، ما يديرش على مرته، هذا خوك. وقف مع خوك. كاين عباد بزاف، انا شفت عباد، شفت رجال هكايا مانيش عارفه كيفاه، يتامى مساكن، ما عنده الخاوه، ما عنده لا اب لا ام، ما يوقف معاه، ما يحوس عليه، لكن في عرس ما يوقف معاه، راح يتزوج ما يوقف معاه، مريض ما يوقف معاه، اخته ما يحوس عليها. لا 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 يا خاوتي، نعلو بليز. عندك خوك واحد ولا اختك واحدة ولا عندك 4 ولا عندك 10، الخو عمره ما يتعوض، الخو عمره ما يتعوض. المراة تتعوض وتتعوض، بصح الخو عمره ما يتعوض. تهلاو في بعضاكم، تهلاو في خاوتكم، تهلاو في خياتكم، في مالكم ال maximum. انا نحب لو كان كي نموت la vidéo هذا يشوفوه الناس كي يشوفوا الفيديو نتاعي ويسمعوني يقولوا ايه صح واش كتدير، واش كتقول، عندها الحق. انا حبيت هذا الفيديو même لو كان نموت يبقى مورايا، يبقى لكم ذكرى، ماشي غير ليا، للناس كامل، اللي يعرفني اللي ما يعرفنيش. بارطاجوه يرحم والديكم. هذا la vidéo حبيت الناس كامل تسمعوا. سلام سلام، وسمحوا لي خياتي بزاف بالك طولت عليكم، وسمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي، بالك تقولوا قاصنا بالهضره، بالك مانيش عارفه وشنو، حنا رانا نهضروا في امر الواقع، الواقع مر. المهم سلام سلام.